أنت الكائن في كل زمان، أتيت إلينا على الأرض، أتيت إلى بطن العذراء أيها الغير المحوي، إذ أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله، لكن وضعت ذاتك وأخذت شكل العبد، باركت طبيعتي فيك وأكملت ناموسك عني، أريتني القيامة من سقطتي، أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في الجحيم، أزلت لعنة الناموس، أبطلت الخطية بالجسد، أريتني قوة سلطانك، وهبت النظر للعميان، أقمت الموتى من القبور، أقمت الطبيعة بالكلمة، أظهرت لي تدبيرات الطوفك، احتملت ظلم الأشرار، بذلت ظهرك للصياد، وخديك أهملتهما للطم لأجلي يا سيدي، لم ترد وجهك عن خزي البصار. أتيت إلى الذبح، مثل خروف حتى إلى الصليب، أظهرت عظم اهتمامك بي، قتلت خطيئتي بقبرك، أصعدت باكورتي إلى السماء، أظهرت لأعلان مجدك، هذا الذي تأتي فيه لتدين الأحياء والأموات.
تعطي كل واحد كأعماله. كرحمتك يا رب ولك خطايانا أقدم لك يا سيدي، أقدم لك يا سيدي، أقدم لك يا سيدي. مشورات حرياتي واكتب أعمالي تبعا لأقوالك. أنت الذي أعطيتني هذه الخدمة المملوءة سرا. أعطيتني إصعاد جسدك بخبز وخمر. لأنك في الليلة لأنك في الليلة لأنك في التي أسلمت فيها ذاتك بإرادتك وسلطانك وحدك، أخذت خبزا على يديك الطاهرتين اللتين بلا عيب
ريب ولا دنس الطوباويتين المحييتين. نؤمن أن هذا هو بالحقيقة